السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ j'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. اليوم غادي ندير لكم سليطة بالشوفلار، بطاطا حلوة، طوماطيس والثوم وشوية تاع fromage le brise bleu. نحفو لكم الحية ولا شوية fromage rouge. غادي نبدلو ال système، غادي نبدلو. البارح، استغفر الله يا ربي، البارح درناها بال brise-bleu، اليوم غادي نديروها بال fromage rouge. OK les DZ، هذه شوية فرماج، شوية سلاطه، شوية المهم تاعكم سلاطه. واختي راها ت préparer ليها واحد les brick، ماشي بوراك، brick زعما يدير حاجة كبيره، راك فاهم، كبرت الحية. voilà، هذه انا غا attaquer سلاطه وهي ت attaquer مليها ال brick. دوك نطلعو عندها. راني جيت عند اختها. اختها اش بغيتي ديري لنا؟ السلام عليكم قبل. السلام عليكم les DZ، كيف حالك؟ قلت انا من هي. توحشتهم انا. ça fait longtemps، c'est vrai، انا نسمعوك غير من بعيد، من نهار غردايه ما غردايه. راكي في صحة، راكم غريتكم، راكي في صحة جيدة. الحمد لله يا ربي، نعمة من عند الله. الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي. اختي فهمينا اش بغيتي ديري لنا؟ اليوم غادي نديرو شوية بريك. نديرو البيض. شنو هي la différence بين البريك والبوراك؟ البوراك يجي مبلي، c'est-à-dire يجي سيجار، يجي هكا، وهذا تجي حبه complète، تجي كي ال carré، ويجيك فيها تقدر دير فيها كلشي. تبغي دير فيها الكفتة، تبغي دير فيها البطاطا، تبغي دير فيها الدجاج، تبغي دير فيها البصله، تبغي دير فيها كلشي اللي يجي في راسك انت، parce que ما تاكلش الكفتة بزاف وما تبغيش اللحوم. انا éviter كاع اللحم، راني éviter اللحم. درت لك ال thon في بلاصته، thon، fromage. la pâte carton هذا naturel، وكاين اللي يجيب الزيت، انا نبغي naturel هاك ما فيهش الزيت. هذا ريكاما شحال ندير؟ زوج، وحده ولا؟ لا، حنايا بسلامتنا اليوم رانا شوية انا nombreux، ندير زوج. ديرو زوج، très bien. باش تجي le goût. ولا هذا؟ parce que ما غادي نديرو لا كفته لا دجاج لا بطاطا لا والو، donc نديرو زوج باش يجي معمر. ولا والديول والبيض. ديول جداتي ولا ديول؟ انا نبغي بابا في الغابة عند جداتي. انا نبغي جداتي. جداتي c'est le meilleur. voilà، البيض شحال بيض؟ زوج، وحده، ça dépend باش نكونوا. حنا قلت لك رانا بسلامتنا، راني دايرة خمسة. خمس حبات، très bien. وهذا؟ وهادو obligé هذا؟ لا، اللي بغات دير fondu دير fondu. زعما انا نبغي هذا parce que فيه goût شباب والفت كيما هكا، كل واحد واش تبغي. cheesy. cheesy. OK اختي، نخليك مع البريك بريك بريك. لا، من بعد ن préparer ensemble. اه très bien، ايا روح نكمل السلطة parce que هذا كي نديروه. غير ينتكل حامي. غير ينتكل حامي، انا نبغي حامي. هذا البريك هذا هنايا تاع صحاب عنابه. نسلموا على ناس عنابه 23 يا بابا. يقول له يا صحيبي عنابي، بصح عنابي هما يجي بزاف معمر، يجي فيه كلشي، فيه البصله، فيه. donc حنايا زعما اختصرنا الموضوع، درنا على حسابنا ودرنا حاجة اللي تنتكل، c'est-à-dire اللي ياكلوها كاع الدار. très bien. Voilà. Merci أختي pour les informations intéressantes. Merci. أيا tout à l'heure. أنا نروح نكمل سلطتي من هنا. أنا السلطة اليوم غادي نديرها لهم. البارح ولا البارح درتها ببطاطا حلوة، جات vraiment علامة. الشوفلار، بطاطا حلوة، توم، توم راه عندي هنايا، توم، واو جات سكر. ما درتها اليوم، غادي نزيدها شوية تاع فرماج. لا، قلت لك spécialité سلاطه. exactly. هيا à toute. ان شاء الله. ورانا نقطعو فيه كيما نقولوا على ربعه، باش كي نديرو البطاطا حلوة ما تاثرش، ما تكثرش عليك بطاطا حلوة. دوك شوف، نديرو غير شوية، ما غاديش نديرو بطاطا حلوة بزاف، باش ما خاطر كي دير بطاطا حلوة بزاف ثاني ما تجيش تجي حلوة، فاهم؟ والله لا راه فاهم. ها فاهم، راه فاهمين les DZ. انت راكي فاهمه؟ راني فاهمه. c'est le plus important، هذه هي. voilà، ها هي. دوك كي نكملو نعاودو نولو. ان شاء الله. stop. دروك هانا صاي درنا، غادي نديرو زوج تاع les assiettes. ها هو l'assiette الاولى و deuxième assiette. غادي نديرو شوية تاع الثوم، ها هو راهم اختي راهم طرف، هذوك نطرف هادي petits morceaux ونحطها في وسط هنا في الوسط، وهنا ثاني la même chose. توفيق راه داير معنا des petits morceaux بطاطا تاعنا حلوة، ها هي ما تكثرش، ها شابه، انا نموت عليها والله. نموت على بطاطا حلوة يا محانا. بطاطا حلوة ما تكثرش. شوف، voilà، دير كيما هاك des petits morceaux. ايوا كي شغل تفرقتها، انا تبان كيف فرماج، راك فاهم. دير des petits morceaux. هنا كذلك la même chose، parce que سلاطه كاينه وحده ما فيهاش طوماطيس بزاف، اختها ما تاكلش طوماطيس بزاف، واللي فيها طوماطيس بزاف اللي يبغي طوماطيس بزاف. Voilà، شوفوا ها هو شتا كي جات دايرة. دروك عندنا الثوم، ها هو راني مقطع هاد petits morceaux. شوف الثوم، نديرو شوية تاع الثوم، voilà شوية تانيك الثوم. الثوم مليح، انا نبغي الثوم في السلاطه، يجي علامة الثوم. Voilà، دوك نولو dessert. دروك غادي نديرو شوية تاع fromage rouge، ها هو ال fromage rouge. حليها لي اختي. تعرف كي تجي علامه. دوك شوية تاني زيت زيتون وشوية تاع خل، شوية ملح. ها هو نديرو شوية دروك، ها هو نديرو شوية تاع fromage rouge. هذه اللي شريناها tout à l'heure، مانيش عارف la vidéo اللي طاحت فيكم. هذه toujours نشري كيما هكا، حبه تاليه، باقي زوج حبات، هذه حبه تاليه. Voilà، درنا fromage rouge تاعنا كما راكم تشوفوا هنا. دروك ما تفرجش لا بين، ما تعرف لا fromage rouge ولا بطاطا حلوه. زعما تكون في جماعة هكاك، واحد بغى ياكل ولا هي تغيبها له normal، ما يعرفش، يقعد ايه دوك في هذه بطاطا حلوة surprise، alors درنا بطاطا حلوة في الوسط وال fromage rouge راه باين، راه جاي في les côtés كيما هكا. هذه هي. donc ما علينا، غادي نديرو شوية décoration، شوية واحد النقره تاع كروفات هكا باش نزوقو، وزيت زيتون والملح والخل. ونضرب باش نزوقو la décoration. غادي نديرو شوية تاع brise bleu، ها هو كيما هكاك، هاهي في ال tomates cerises. شوف كي تجي دايرة، شتي هادي غير زواق، هذا غير زواق. Ça donne envie لا؟ والله العظيم. ها هادي سلاطه وهادي سلاطه، la seule différence ما فيهاش هادي، ما فيهاش هادي فيها الزيتون اكثر من الطوماطيس، واللي بغى طوماطيس الزيتون moins، كيما تبغي. C'est des idées. C'est des idées. هادي صراحة كل عين ماكش تشوف صايرة يفنن، ما يديروش على اميره بيها. Bon، دروك زيت زيتون، شوية خل، هذا مكان. OK les DZ، وشوية كاين هادي des fois ندير غير نقرا، ماشي بزاف، هادي شوية c'est une sauce تاني غير نقرا، OK باش تجي شابه. Voilà les DZ، j'espère عجبتكم السلايطه تاع اميغال وشهيه طيبة. وهنا تنقلنا عند اختي، رانا من كوزينه كوزينه يا معايا والله العظيم. اختي راه حل الفرماج تاعها وندير في الطون تاعها، ها هو هادي une boîte هاك. شو كيجي داير هذا؟ ما فيهش الزيت، sans l'huile. خير، فيه غير الماء والماء نصفوه. ورينا كي يجي داير اختي، وريت شوف. Voilà كيجي داير، صاي صافي غير الماء. اي روحي. بسم الله بسم الله. C'est bon اختي، نخليك ديري ال thon، ال thon تاعنا نحطها لك هنا. حطها. واش درتي؟ درت غير ال thon، هذا ما كان. عاد غادي ندير حطها هنا، حطها هنا. Voilà. بسم الله. بيض بيه بال واحد بيه بالاصفر، بيه بالاصفر. Oui. نديرو شوية تاع la farce هادي، ما نشحوش، نديرو غاية. Voilà بسم الله. نجيو للبلاصه اللي تبري، نديروها toujours من برا، الجهة اللي تبري نديروها. عندك شوية راه يابس هاد الديوله، شي تاع الاسماعيل راه عندها شوية قديم. شوف انايا كيفاش ندير الجهة اللي ما تنفختليش مليح، نعاود نقلبها، نقلبها مليح باش تتنفخ لي، باش تشد روحها. هذا ما كان. هاي تجينا هكا بسم الله، وندوها للمغلى. الله الله ما شاء الله. هوبلا نقصنا معاها رفاهم. قالوا لك الخطرة اللي فاتت، قالوا لك ديري لنا الكاطو اللي ديناها اللي كنا في ال lac، ال cigarettes. واه نديروه ان شاء الله، نديروه ساهل. ديرها كاش نهار، ديرها لكم اختي. ندير لكم مشكل. نزيدو شوية الماء باش حنا باش طيب لنا البيض، يطيب لنا لداخل. واه. ها. Il s'agit يا اختاه. انا هادو c'est des idées نفكر خواتاتي، des fois تتلف لنا كيما هكا حاجة تنتكل، البز ياكلوها الصغار. دوك تحمر بالخف ونقلبوها ونبينا صلينا عليه عليه الصلاة والسلام. صاي ما تقلبيها ما والو؟ لا نقلب. تقلبيها. حلو. انا les œufs البيض au plat نديرهم كيما هكا باش يطيب الصفر من الفوق، باش يطيب واه بلا ما نقلب البيضة. Très bien. نزيدو الجوزه الى ما طابت. Oui. شنو نولو؟ راني جاي.